في موضوع مهم برشا برشا. عباد صدري مش في بالهم يعرفوا يتنفسوا et finalement يطلعوا ما يعرفوش يتنفسوا. انا منهم ولا انا منهم، يعني وما في باليش، donc في بالي نتنفس بطريقة عاديه. مشيت formation France 24 justement، mais يعلموا فينا كيفاش نتنفسوا، كيفاش نحكيو، كيفاش c'était y avait des exercices. وقتها فقت لي انا ما نعرفش نتنفس. وقتها j'ai pris conscience اللي كيفاش نجم نتنفس باش الصوت يخرج بالقدا وكيفاش نبدا مرتاحة et cetera. donc اكثر العباد ما يعرفوش يتنفسوا. صحيح، عسلامة الكل. donc اليوم باش نحكي لكم عن ال respiration كما قلت انت وانا وكلنا بعد ساعات à cause d'un stress، à cause de حاجة تقلقنا ما نتنفسوش بالقدا. donc كما تعرفوا في الدنيا اول حاجة نعملوها كي نخرج من الكرش امنا نجبدوا نفس، l'inspiration، ولطف علينا الكل بعد عمر طويل. واخر حاجة قبل ما نموتوا باش نخرجوا نفس. donc حياتنا entre l'inspiration et l'expiration، ما بيناتهم شي يصير؟ ال mécanisme شنو؟ c'est la respiration. la respiration هذا ال moment ما بين l'inspiration و l'expiration، معناتها ما بين كي نجبد النفس وكي نخرج النفس. وال respiration هذايا elle est essentielle à la bonne santé. في النهار à peu près نتنفسوا ما بين 20000 و 25000 مرة في النهار، فهمتني؟ donc تولي كي الماكلة نتاعنا، الماكلة الهواء نتاعنا. donc كي تنفسوا بالخايب c'est l'équivalent كي ناكلوا حاجة خايبه. donc بطول المدة باش يولي ياثر علينا. donc c'est de notre responsabilité اللي باش نتنفسوا بالقدا. باهي صدر، لا لاباس الميكرو. هو en fait voilà، justement هو le but ان نقعدوا نتنفسوا كيما صغار. هو le bébé يتنفس بطريقة عاديه، من بعد الدنيا le stress il fait que التنفس نتاعنا يولي presque بالمقلوب. يعطيك الصحه. هو يولي presque بالمقلوب. physiologiquement ومعناتها الطبيعة نتنفسوا من خشمنا. برشا عباد توا نتعلموا كل شيء، كي نبداو سيسين نخرجوا نفس من فمنا، واللي هي حاجة خايبه. باهي، توا كيف باش نفهموا ال mécanisme، باش نعمل rappel anatomique شوي، فهمتني؟ donc la respiration هي physiologique الطبيعية هي كي نتنفسوا à l'horizontale. باش نفسر هذايا l'horizontale اش معناتها، كيما كي نجموا نخرجوا، كي نجموا on observe عند حيوان، عند قطوس ولا كلب، كي يتنفس الكلب ولا القطوس ونشوفوا une expansion على 360 degrés. درجه. درجه، 360 درجه، فهمتني؟ donc حاجة expansion، فهمتني؟ donc à l'horizontale البدن الكل يتحل هكا، فهمتني؟ surtout كي عندنا ال respiration consciente اللي هي respiration abdominale، نبداو ننفخوا الكرش. اليوم باش نراو واللي que ça rejoint tous les sujets اللي حكيت فيهم، surtout القاعدة ولا العيشة نتاعنا كيف تغيرت، ولينا نتنفسوا verticalement. اش معناتها verticalement؟ معناتها نجبد النفس كان au niveau معناتها من ال cage thoracique نتاعنا، من الصدر نتاعنا. بطول المدة هذاك باش ياثر برشا على صحتنا. عليه؟ على خاطر ما نستعملوش ال capacité الكل من الورينا. en principe كي نتنفسوا من l'abdomen نتنفسوا ونعبيو tous les poumons à leur capacité maximum، او كي تنفسوا juste au niveau de la cage thoracique نعبيو كان partie haute، و surtout نستعملوا كان les muscles هذوما les fléchisseurs نتاع الرقبه. donc les fléchisseurs اللي هما les scalènes، اللي هما كي نتنفسوا يجبدوا au niveau de la clavicule. هذوكم بطول المدة كي نتنفسوا كان هكا باش نولي عندنا برشا مشاكل على خاطر à cause du mode de vie نتاعنا. donc l'inspiration abdominale هي ال respiration الصحيحه. عندنا muscle اللي يدخل في le muscle principal نتاع ال respiration اللي هو le diaphragme. le diaphragme اللي هو باش يجي il va se coller au niveau كي نمسو كرشنا au niveau des côtes. هذاك كي باش نجمو نجبد نفس باش يدز les viscères، يدز معناتها les organes viscérales اللوطه، باش يخلي l'espace aux poumons باش يتعدى، باش يتعبى dans toute sa capacité، فهمتني؟ باهي. donc عندنا respiration diaphragmatique، عندنا trois étapes: عندنا la zone abdominale، ومن بعد عندنا la zone thoracique، ومن بعد عندنا la zone claviculaire. donc كي نتنفسوا لازم نحس الكرش نتاعنا تتعبى. كي l'ampoule. يتعدى هنا ومن بعد au niveau de la clavicule. كي دبوزه. كي l'ampoule. كي l'ampoule، اما tout simplement. باش نعمل métaphore، كي الدبوزه تمشي تتعبى من اللوطه وبعد تمشي وتتسكر. باهي. Donc, le diaphragme هذايا ال muscle il est contrôlé par le système nerveux autonome. صعيب une respiration. الجهاز العصبي. العصبي. اللي يكون. Autonome. مستقل. مستقل. معناتها نحن بالعربي اللي نحن معناتها هو مش اي. اللي نحن نحكموا فيه. اي، tout à fait. Voilà، ال système nerveux اللي نحكموا فيه نتاع les mouvements، نتاع les muscles وكل شيء. وهذايا كي عندنا ال respiration هذايا diaphragmatique، c'est un stimulus باش نرجع نجم معناتها نرجع en conscience، ونجم زاده معناتها je calme mon esprit à travers la respiration ونكونترولي stress نتاعنا. Donc تنجموا زاده معناتها كيما برشا عباد نبداو برشا et très souvent en micro-apnée. Le micro-apnée، c'est كي نشد الفس نتاعي، معناتها كي نعمل un petit effort. وهذايا حاجة اللي كان ديما تخموا فيها، تنجموا تفيقوا برواحكم قدام المرة نبداو en micro-apnée في حاجات صغار. نجي نقعد على كرسي، نجي نقوم، نحب juste نطبس نربط صباتي، نلقى روحي نشد نفس، اي. وما نشلقوش برواحنا، ما نشلقوش برواحنا، donc هو تعرف وقتاش نرجعوا نتنفسوا؟ احنا كي نرقدوا، وقتها c'est le moment الوحيد اللي نرجعوا نتنفسوا فيه بطريقة عاديه، اي، خاطر نبداو ماناش فايقين. Surtout qu'on est calme، le système nerveux الكل رايض، donc نجموا البدن ينجم يتلهي كان بال respiration. Donc هذوما les stress معناتها aussi petits soient-ils، كي عندنا stress شنو باش يعمل البدن؟ باش يتكبس et il va bloquer la respiration. و dans une journée normale نجمو نشدو نفس نتاعنا هذوما les micro-apnées، on peut les avoir entre 15 et 20 fois. Donc les micro-apnées هذوما quand ils sont cumulés، شنو باش يعطيو للمخ؟ باش يعطيو des migraines. Et la migraine، elle vient 90% des micro-apnées واللي نحن ما في بالناش. يعطيك الصحة. كيما عبد. اي، donc قلت انا بثينه. بثينه تهنا عندنا فرق مشكله، انا الكل عندنا مشكلة مع ال micro، ال micro. احنا يلزمنا des micros baladeurs. La migraine، donc انا juste ترجمتها وجعه الراس باش يفهموا. لا، la migraine هي وجعه الراس، معناتها وجعه الراس. نفس بالكدا وعندي migraine صدري. لا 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 والله. هذيك migraine. خاطر هذيك la vraie migraine. La vraie migraine هو c'est un manque d'oxygène في ال cerveau. D'accord. وكيما بعد ساعات هكا vendredi ولا samedi soir العباد تمشي تسهر وتقوم من غدوه avec une migraine، c'est que on a mal respiré في الليله، خاطر سهرنا برشا، خاطر كلينا برشا، خاطر الى اخره. واضح، وجع الراس. على خاطر Exactement، l'alcool، هذوما الكل يجي. خاطر السواقر، خاطر بقايع مسكره فيها برشا معناها عباد، tout ça. ينقص النفس. ينقص الاكسجين aussi، حتى كانت نفسه. يتغير النفس. Et donc à long terme، من بعد ال migraine تنجم تولي مشاكل اكبر لين توصل même des مشاكل معناتها cardiovasculaires. Donc شنو هو الحل؟ ما الحل؟ الحل c'est de repérer ces micro-apnées، فهمتني؟ و dès qu'on les repère نوقف ونعمل une respiration profonde abdominale، ومن بعد نرجع كيف نقولوها، نرجع لل présence نتاعي، نرجع للبدن نتاعي، نرجع je prends conscience من هذا الكل. يعني تقول انت ساعة ساعة واحد يقف وياخذ نفس به. Exactement، دوما تشلق بهم، خاطر باش نشلق بهم. وانا عندي ملي بديت je m'intéresse كل شيء، وليت بشوية بشوية نشلق بروحي في les micro-apnées. Donc دوب ما نشلق بهم باش نعمل؟ نولي ما عادش نحاول، نولي j'essaye de me concentrer، نركز على التنفس نتاعي من خشمي كهو، على خاطر التنفس من خشمي هو التنفس الطبيعي. التنفس من فمنا c'est pas très bon، c'est pas très conseillé، فهمتني؟ Dans certaines pratiques، اي، pour réduire le stress quand il monte très très vite، اي، نجموا نتنفسوا من فمنا، اما sinon الحاجة الطبيعية نتنفسوا من خشمنا. Donc pour gérer notre stress، la respiration عندها دور كبير، و l'importance de respirer par le nez، وشنو les bienfaits نتاعهم اللي باش نقولهم لكم توا. كي نتنفسوا من خشمنا عندنا filtre à air، عندنا il va retenir la poussière، عندنا la production d'oxyde nitrique هذيك اللي باش تخلي البدن il se relaxe، عندنا l'activation du système immunitaire، وعندنا زاد كي باش نتنفسوا من خشمنا، الهواء كي باش يوصل لورينا باش يوصل ل une température معينة اللي هي 35 درجه، فهمتني؟ ال 35 درجه هذايا c'est pour que c'est la température idéale باش les poumons ils absorbent l'oxygène، l'O2. وعندنا automatiquement كي نتنفسوا من خشمنا زاد عندنا une réduction de panique. La respiration en conscience. Donc pour réduire، باش نرجعوا لل calme نتاعنا، ديما نحاول. Je prends des respirations profondes abdominales. Donc, à chaque fois, je prends une longue respiration profonde pendant trois fois. ومن بعد نخرجها بشوية بشوية. Au bout de 3 4 cycles, automatiquement البدن الكل باش يتحدى، باش البدن والرواري والدم باش يتعبى من الاكسجين وباش نرجع à un état beaucoup plus calme. وهذايا on peut l'appliquer قبل ما ندخل نعمل راديو. اي ah oui, bah justement, et bah justement les exercices. Bah justement يتعاملوا حتى هو idéalement يتعاملوا هما يتعاملوا في القاع. هما يتعاملوا في القاع. وانت ممدود، يعني كيما قبل في المسرح، exactement, justement يتعاملوا normalement، حقنا قبل ما ندخلوا نتمدوا ونعملوا les exercices هذوما الكل، c'est vrai. معناتها تكونوا حاجة طبيعية للعباد الكل. En principe كان جات الحياة normale راها نعلموها لصغارنا comment réduire notre stress. نتعلموا كل شيء، ما نتعلموش كيف نتنفسوا، ما نتعلموش كيف ناكلوا، ما نتعلموش كيف نتحركوا. ما نتعلموش كيفاش نتحكموا في مشاعرنا، برشا حاجات. ما نتعلموا حتى شيء. تاعنا نمشيو مع الماشيين ونروحوا مع المروحين، c'est pour ça قلنا كله بال conscience و la volonté à vouloir changer les choses. ونرجعوا ديما ال sujet نتاع l'émission نتاعك خوله. نتاعنا على نتاعنا، انت لميتنا، انا انت لميتنا. Donc c'est ديما le travail en conscience et les habitudes. Donc, on inspire sur 4 secondes و on expire sur 8 secondes. L'expiration, l'expiration doit être ديما أطول من l'inspiration باش نرجع un état beaucoup plus calme. Donc, وهذا الكل qui va permettre de réduire le rythme cardiaque, la pression artérielle et automatiquement باش نبدا beaucoup plus calme et serein باش pour pouvoir faire face à toute situation. لازم لازم. شكون عنده remarque؟ اي تفضل تفضل، هيا يلا يلا سونيا بعد. Alors vite fait صدري، اللي قلته خرق العادة و vraiment يتعدى، juste كيفاش نجموا نعلموا؟ خاطر صعيب باش تقول لصغيرك دخل هواء خرج وتكون انت واعي بيه. كيفاش نجموا نعلموا صغارنا بطريقة سلسه يعرف يتنفس؟ سهلة برشا. باش نعلموا صغارنا ما حاجوش بنعملوا، باش نعلموا الصغار نتاعنا ما حاجتناش بنعلموهم، نفسروا لهم. انا نعمل، انا نعيط لولدي ونعطيه l'habitude، نعطيه l'habitude. كان نقوم كل صباح ولدي راني نعمل فيها، يولي من غير ما يشعر هو يعملها. هما تمارين يتعاملوا مع بعض، يعني في الاول نعملوهم les exercices مع بعضنا لين يستانس والصغار يتعلموا. ما نجموش نعلموا حاجة من غير ما العبد يفهمها. لازم نقبلها. يشوفوها. اي، donc انا كي يراها ومن بعد هو صغير يجي بحذايا ويحس les bienfaits، بشوية بشوية يولي هو يعملها. وحاجه هذيا طبيعية و essentielle essentielle. نتنفس بالكدا، برشا عباد ما تعرفوش تنفس وبرشا برشا مشاكل يجوا من التنفس هذا. Donc انا كيف نجم ننصح العباد؟ نحاول ديما ديما ناخذ un moment de conscience ونشلق بروحي وقتي ما نتنفسش في les mouvements. بالنسبة اي alors بالنسبة للصغار، الصغار يعرفوا يتنفسوا من غير ما نعلموهم. صحيح. من غير ما نعلموهم، اما c'est bien اللي صدري يقول لك راهو ديما l'adulte، ديما الوالدين هما اللي يوريو، خاطر les exercices هذوما كان باش يعملهم كل يوم خارق العاده، صغير وراه باش يتنفس، باش يتبعوا. اما صغير يتنفس بطريقة عفويه. توا المشكل وقتاش صغيرك ما عادش يعرف يتنفس؟ وقتاش يعمل les micro-apnées à répétition؟ وقت اللي نحطوه يوميا في ضغط، فك stress. هو اللي باش يولد ال معناها التوازن في التنفس نتاعو، كل شيء باش يخليه غير متوازن. Donc هو face au stress, c'est là où باش يعمل لك les micro-apnées وغادي ما عادش تولي التنفس نتاعو يولي فطري، فهمت؟ هكا يظهر لي. لا لا، كلامك صحيح بالكدا بالكدا. انا فما كلمة تعجبني وانا يظهر لي العكس، نتعلموا اكثر من ولاد صغار اكثر من اللي هما يتعلموا منا. يتعلموا منا. اي. Ah oui. خاطر نتعلموا منهم اكثر comment نتنفسوا خير، comment lâcher prise, comment être un peu هكا m'en-foutiste marginal، فهمتني؟ اللي هي normal. ونتعلموا اكثر منهم اللي هما نتعلموا نحن. Malheureusement كما قلت، باش نرجع لكلامك، دوب ما ندخلوا في هذه ال société. هال mode de vie هذايا qui nous a été imposé، غادي وين باش نتغيروا. وهذاك عليه وين نجموا وقتها نحن نوصلوا المعلومة لصغارنا اللي نقول: يا فلان، ما تخلي حتى شيء يغير ال décision نتاعك ولا يغير التنفس نتاعك ولا يغير l'attitude نتاعك. Merci beaucoup، merci beaucoup صدري على les conseils هذوما الكل. Bien sûr، نعاودوا نقولوا هذوما حاجات يجيو بشوية بشويه، des exercices، تمارين نعملوهم كل يوم، كل مرة لازم واحد يفهم ومن بعد يبدا يجرب. Donc كان عندكم اسئلة ولا كان عندكم انتم زاده des remarques تحبوا تحطوهم على ال page، مرحبا ب les remarques نتاعكم الكل. احنا مازلنا معاكم حتى شي نص نهار، نحكيو على احسن الاطلالات ولا رايكم في الاطلالات البارح، اختتام donc ايام قرطاج السينمائيه. فاصل ونرجعوا مع l'équipe اللي باش ترافقني: سيرين غوسي، فريال، فاطمة بوشيبه وصالح بركة زاده باش يكون معنا بالتليفون. فاصل، نرجعوا لكم. مرحبا بكم مرة اخرى، هذا le mag du week-end، زدنا معكم حتى شي نص نهار. Donc الجمعة الاخرى l'équipe كانت بحذايا وحكينا على الاطلالات نتاع اي افتتاح ايام قرطاج السينمائيه. اليوم باش نحكيو على الاختتام. صباح الخير فريال، شنو احوالك؟ لاباس لاباس. Sud زمور، ça a été très très bien. Voilà، نحب نشكر بربي زمور واهالي زمور على l'accueil، c'était magnifique. Donc d'ailleurs معايا صالح، صباح الخير صالح. Bonjour، bonjour. شنو احوالك يا صالح؟ لاباس. ماكش ناوي تروح من زموره؟ كيفاش؟ ماكش ناوي تروح من زمور، باش تقعد غادي؟ هاني ما زلت قاعد نبنك. فريال تسال، قالت كيفاش كان زمور؟ Ah, magnifique. C'était une expérience à vivre avec Khawla Al-Khalchi, bien sûr. لازم لازم لازم. Donc نقول صباح الخير فاطمة بوشيبه، bonjour فاطمه، شنو احوالك؟ Bonjour Fatouma. مرحبا. فريولة، bonjour. Bonjour سيرين غوسي. Bonjour. شنو احوالك؟ Ça va؟ Ça va. Bonjour صالح، شحوالك؟ الحمد لله، شحوالكم انتم الكل البنات؟ الحمد لله، توحشنيك. هي بي، حتى انا والله اليوم ماذا بيا كنت معاكم على ال séance هذه اللي بعد توا. ما يسالش، mais قلنا ناخذوك بالتليفون على خاطر انت عندك ما تقول. Donc البارح صالح احنا مع بعضنا وتفرجنا في التصاور مع بعضنا وقلت لي برشا des remarques، قلت هيا خلينا نقولوهم مع البنات هوني. Donc شنو تقييمك صالح؟ Bien sûr احنا نحكيو على، مانيش نحكيو على ايام قرطاج السينمائية والافلام، قاعدين نحكيو على les looks اللي شفناهم البارح على ال tapis rouge. Donc صالح، شنو تحب تقول السنة؟ والله انا نحب نقول السنة يظهر لي اللي يلزم باللي صار السنه، العام الجاي انا يظهر لي اللي يحطوا une charte de dress code. يعني je préfère que نوليو ما عادش نقولوا باش نمشيو لل JCC كل واحد يلبس اللي يحب هو. Après tout، c'est un red carpet، فما une charte précise mondiale تصير على tous les red carpets، وتونس لازمها تطبقها يظهر لي، باش ما نلقاوش شكشوكه شويه. ايش معناتها charte صالح؟ ايش تحب تقصد ب charte؟ Une charte يعني فما مقاييس، فما يقولوا راهو الرجال يلزمهم يجيو costume ات كحل ولا des smokings كحل avec des nœuds papillons ولا des cravates ولا اللي هو. البنات ولا النساء يجيو avec، c'est des robes red carpet، يعني un style، يعني فما une charte، فما طول نتاع روبه، فما نوع نتاع روبه، فما ligne، فما حاجات ما tu peux pas les dépasser، خاطر اغزر الروبه كي تزيدها des tailles تنجم تعطيك نوع، تنقص منها des tailles تعطيك style، لونها ما يمشيش على الحاجات الكل. Donc هذا c'est ça une charte، هذا هو ال dress code، فهمت؟ يعني ما نعرفش انا. يعني شو ما عجبكش؟ فما حاجات عجبوني، مش عجبوني فما حاجات تحسنوا شويه، اما مش عجبوني. اما فما عباد فهموا اللعبة à la dernière minute، فهموا وصلحوا حاجات في ال sobriété، في les couleurs، في الواحد، اما قعد quand même le côté folklorique نتاعنا ما كيكا ما تخليناش عليه، on est très attachés à ça. يعني تحكي على الجبة والفازات هذوكم؟ ال côté traditionnel، j'aurais pas aimé que ça soit présenté هكاك، يعني مش تلبس يعني حودي n'importe comment، soi-disant création tunisienne، ولا ولينا ندخلها في ال haute couture، حكاية غالطه الحكايه، ومظله ولا من عجب درك كيف وقفه وتقول لي red carpet. سامحني، c'est pas du red carpet، je suis désolé، ce n'est qu'un défilé amateur de l'artisanat، كان نحب نقول هكا يعني. Voilà، من بعديك فما quelques stars، elles ont compris وزينوا، يعني نقصوا ال farfelu، يعني نقصوا الحاجات الزايدة ومشيو في ال simplicité. وفما carrément عباد، bon، ما نعرفهمش شكونهم d'ailleurs، حتى باش نقول لك بالاسم نجم نطلعوا بالاسم الفنانة ولا الفنان. فما عباد ما نعرفوهمش شكون هويتهم carrément، يعني تفهمهم لا مسرحي لا مغني لا ممثل، وهو في red carpet ما تعرفش شكون يعني. وجاي لابس كيما هو يظهر له، يعني نحس فما شوية وصيه، شوية واحد يعني خطبه، شوية برشا حاجات من النوع هذا موجودين، فهمت؟ باهي، خلينا نشوفوا البنات رايهم معاك صالح. فاطمه، تحب تقول حاجة اللي في dans le sens اللي قالوا صالح؟ هو il a raison، il a raison. معناها c'est vrai، في بلايص اخرين، dans d'autres pays، ما نقوم on n'exige pas مثلا، خاطر العباد يفهموا رواحهم، مهرجان red carpet ولا ماشية dans un événement، فما un dress code تلبسوا. احنا هوني on est obligé باش نقولوا لهم يلزمك تلبس هكا، راهو مش كيما تمشي تخدم ولا تمشي dans un restaurant، كيما on fait le tapis rouge، معناها فما une tenue spéciale plus élégante. Très bien. Rossi. Oui، عنده ألف حق، tout à fait d'accord، خاطر بالحق معناتها اللي قالوا كله صحيح، mis à part معناتها احنا نحكيو على الدبش وكل، حتى l'organisation كيف كيف، مش اي واحد لازم يجي كيما هو لابس هكاكا ويتصور على red carpet. معناتها après tout لكل مقال مقام مقال، exactement. donc لازم انت باش تمشي عندك tapis rouge، فما مهرجان، فما صوره بلاد اللي هما مش فاهمينها، راهو image نتاع بلاد. انا شفت الحقيقة des commentaires في des pages، معناتها مصر، لبنان وكل شيء، كيفاش يحكيوا على تونس، معناتها بالحق وعندهم الحق. شيء يوجع. شيء يوجع، اما المشكل اللي عندهم الحق. اه، تغيظ bien sûr. تغيظك، donc لازمنا نقدموا على الاخر في الحكاية هذه. اي، ما نعرفش، انا رايي ما حسيت الافتتاح كان خير شوية من الاختتام. خير برشا. خير برشا من الاختتام نتاع البارح. فرير، راي في اللي كنا نقول. فما مشكلة في الحضور، معناتها في les invités. نقصوا les invités. ما شفناش نجوم بالحق نتاع فن ونتاع، معناتها شفنا عباد ما نعرفوهمش، ومعناتها وجاتهم فرصة باش يطلعوا على ال tapis rouge، alors que tapis rouge normalement destiné لعباد معينه. donc نتصور l'organisation الكل، المشكلة جاية من l'organisation. ان شاء الله العام الجاي يكون خير. صحيح باللي قالته فريد، donc حتى باش نختاروا تصاور ما عرفناش شكون هذه، شكون هذا، شكون هذه، شكون هذا، يعني حتى باش نختاروا ما عرفناش. فما un autre point فريال، ما نعرفش كان البنات زاد ينجموا يشاطروني الراي، اللي dorénavant les stars، بربي les stars عرفوا كيفاش تقفوا قدام كي واحد باش يصوركم. اه، على ال pose. يعني على ال pose، خاطر بعد ساعات راهي كان العبد ما يعرفش كيفاش يقف يفسد المكياج نتاعو والكوافر نتاعو والروبه تطيح مسكينه قيمتها تدكدك، ومن بعد نوليو نلوموا شبيها style ها هكا ولا شبيه بدنها هكا ولا or que اعرف كيف تحب تقف قدام المصور، اقف قد قد، ما تكسرش راسك، ما تبداش تحب تعمل روحك ناومي كامبل وتحب تعمل روحك براد بيت، لا. قد باهي صالح، d'accord. صالح، تنجم تزيد تقعد معنا، خلينا نعديو تصاور، تنجم ولا عندك ما تعمل؟ انا في tournage، اما هاني معاك. هكا انت في tournage اما هكا معنا، ميسالش صالح. نبداو نعديو التصويره الاولى واسمعنا تنقول لك شكون. donc باش نبداو بعبد الحميد بوشناق ونحيوه ونهنيوه بالجائزة نتاعو. donc اش قاولك صالح في عبد الحميد؟ عبد الحميد correct، لابس حاجة كيما يعني moitié بدنو moitié ال morphologie نتاعو يعني، و après tout ديما نقول الراجل c'est beaucoup moins de dégâts. اي، ما ريت تصاور؟ انت ريتهم تصاور؟ انا ريت تصاور البارح اللي qui étaient défilés وقت نحن. شوف شوف تليفونك صالح، بعثوا لك تصاور. انا يدوني il est élégant، il est élégant، il est élégant. le détail des boutons manchettes ou le col هوني. le col satin، en satin satiné. voilà، c'est pas le costume classique اللي يخرج به عادي ولا يمشي يخدم به، mais هوني vraiment le smoking et les boutons manchettes، c'est une touche حلوة بالكدا. فما مرات حاجة تخليني يوجع القلب. صالح، انت en direct، قاعدة تقول انت على المباشر. اش قاعد؟ نعرف بلي انا على المباشر، قاعد نفركس على التصويره تاع عبد الحميد، ما جاتنيش. normalement عندك البوم بعثوه لك ولا؟ اي، عندي. اي، voilà. هو فما les détails، boutons manchette، le col et le papillon، le nœud papillon، هو déjà عطى le look red carpet، c'est déjà نحى الكرافات ونحى ال chemisier classique. وال velours زاد ياسر مزيان. Voilà la touche تاع ال velours. C'est bon aussi papillon فريال، donc bon مريقل شليغمو. لابس لبسه نتاع red carpet، donc à la hauteur. محلاه حتى في l'ouverture ما حكيناش عليه، mais محلاه، il a fait un clin d'œil للفيلم نتاعو avec des papillons dorés، c'était très joli، donc يعطيه الصحه. نتعداو لل look الثاني. شكون معانا؟ ريم البنا en rose. صالح، شفتها ريم؟ انا ريم البنا، j'apprécie le style de la robe mais pas la couleur. D'accord باهي. يعني style الروبه، c'est vrai que on n'est pas، يعني ما نكتبوش اللي فيها برشا des détails. الروبه كانت نجم تكون simple، mais محليها ريم، ال silhouette نتاعها محليها في الروبه، عجبتني. محليها. Par contre ال couleur مع le tapis rouge، يعني اللون ال tapis وقت الازرق، ال back-up الازرق هذاك، je trouve مع lumière bien sûr اللي ردت العباد الكل احمر، ما لا تعرف شكون ما منعت فيهم كان مريم بن مولاهم بالابيض. هانا جايين، سنة صالح، ما تحرقش المراحل. فاطمه. هي c'est vrai، يظهر لي انا زاد le bleu اللي من تالي يضيع في الحكايه، يضيع peut-être le bleu و la couleur fade، c'est la lumière، مشكلة lumière هوني. مشكلة lumière. مشكلة lumière. مريم بنا elle pose bien. محلاها. Pose bien، تلقف الحكاية دي. حلوة dans le style romantique، انا j'aime beaucoup هكا la fluidité de la robe وكل شيء محلاها، وبدنها لباس، هي تعرف كيفاش تقف. La mise en beauté زاده محلاها، les boucles هكا، je trouve le détail، معناتها الكل look ça va معناتها. فري، la mise en beauté؟ محلاها كيما في l'ouverture كيما في ال clôture، ظهرت لي من احسن العباد اللي عطاو l'événement carreau كيما يقولوا. صحيح. حاجة اخرى qui est très importante، اللي مبنى تخدم على l'événement، مش la veille، راهي مش la veille تكلمك تقول لك je veux une robe ولا تخدم على ال look، total look و les accessoires، كل شيء، ça c'est très important. نتعداو للتصويره اللي من بعد. شكون عندنا؟ Normalement في ناديه بوستة. صالح. انا j'aime beaucoup. انا j'aime beaucoup، quoique la robe est trop simple، زاد مشيت برشا في ال simplicité par rapport à red carpet، mais البدن، la mise en valeur de la robe، c'était يعني شوف، بعض ساعات فما بدن يحلي الروبه زاد، نجم نقولوا مش الروبه تحلي البدن. Donc البدن وكيف جبدت شعرها، tout le look عجبني نتاعها ناديه الحقيقه، فهمت؟ باهي، فاطمه. نادية بدنها حلو هوني، بدنها يلقى في اللعبة و c'est son look راهو، c'est son style. يظهر لي اختارت un look simple هي، bon la robe n'est pas simple، اما حلوه، مش ماشية مع بدنها. Juste un détail، انا نقول peut-être les photographes ولا les journalistes، c'est les poses راه ساعات peut-être فما d'autres poses، مثلا هذه la pose وكيفاش، فهمت؟ C'est la pose اللي تنجم تقلق. اي، هكا علاش انا j'ai fait. Au moins واحد زاد نهبطوا تصاور، peut-être احنا قاعدين نهبطوا في تصاور نتاع ال buzz، قبيلة نحكي فيها مع البنات اللي peut-être فاهمين بالغلط les photographes، les journalistes اللي هبطوا في تصاور نتاع buzz، donc ils mettent pas en valeur la star، la silhouette وكل. Bon، انا هوني ناديه الحقيقة la robe محليها. La robe. يحكي هو. اش قلت صالح؟ قلت ils ne mettent pas en valeur même la tenue. يعني صحيح. اي، juste انا je trouve la robe مش خايبه، محليها، sauf que انا personnellement l'ouverture اللي على جنب ياسر برشا للبدنها هي برشا. نتصور كان جات اقل l'ouverture juste au niveau de la taille تعطي اكثر classe ل la robe وتعطي ال shape نتاعها احلى لنيديا. Le look نتاع نيديا ياسر محلي، il fait trop red carpet، شعر ال gris، هي elle est charismatique، هي تحسها فنانه، معناتها بالحق تحسها ياسر عندها style، ياسر عندها شخصية قوية على red carpet، sauf que ويظهر لي شوية القماش شوية cheap شويه، ماهوش، يظهر لي شفت تصاور هكا de près. هذا هو، كان جيت اقل l'ouverture اكثر راي طلعت احلى برشا la robe. فريال، شعر نادية. نادية انا je trouve que c'est une très très belle femme، ما نجم نقول شيء، معناتها عندها ريشه وعندها présence، elle est très très belle، ومع شعرها توا كيفاش ولا طويل، elle garde la couleur naturelle بالشيب هكاكا، donc je la trouve très belle، اما ما هيش mise en valeur. Donc انا pour la robe je suis pas très fan، je pense que كانت نجم تطلع احلى واحلى واحلى. من يعني حبيت اكثر maquillage، mise en beauté؟ Pas du tout، côté شعر محلاها naturel، اما نحكي على اللبسه. على. اللبسه هي. ما حسيتهاش هي، معناتها كانت نجم تكون plus classe. باهي، d'accord. نتعداو التصويره اللي من بعد، وعندنا justement مريم بن مولاهم صالح. شكون عندنا توا؟ مريم بن مولاهم صالح بالابيض. خالتي، شنو نقول لك؟ فوازير فوازير. فوازير فوازير فوازير. باهي صالح. خليفة عايدة أبو بكر يعني à l'époque، افهم يعني، donc mais aujourd'hui je trouve que c'est too much، ça fait pas du tout red carpet، ça fait événement، ça fait fashion week peut-être، ça fait événement، mais ça fait pas red carpet. الابيض اللي يرصف كله اللماع وهذا كله، c'est pas très fin non plus يعني en termes de matière. وكهو، non، pour moi c'est non. فاطمه. Pareil، كما قال صالح، قال كلمه، c'est vrai، ال red carpet عنده critères وكل. هوني تنجم تكون événement اخر، événement de mode ولا سهريه privée ولا un autre événement، تنجم تكون تمشي بالكدا، mais pour un red carpet c'est too much. باهي، روسي. Oui، خساره مريم، كان نجم يكون عندها look مزيان بال extravagance نتاعها، معناتها dans le style اللي هي ماشية فيه كان نجم تكون عندها look على red carpet يسرح له، mais هي ديما تطيح في الحكاية هذه اللي هي تعمل برشا في كل شيء. je pense تحب الحكاية هذه، مش تطيح، هي elle cherche ولا تحب العباد، ما نعرفش، c'est son style peut-être زاد او يمكن. Peut-être. انا بالنسبة برشا شعر وبرشا مكياج وبرشا détails في اللبسه والابيض، ومعناتها total look en blanc، برشا الحقيقه. باهي، فريال، la mise en beauté. كيف كيف، تبع ال look برشا. هي مريم مزيانه حتى في ال naturel، من غير حتى شيء راهي محلاها وشعرها محلاه، معناتها نتمنى نهار راها ماهيش عامله aussi d'efforts في الشعر وفي المكياج. تحبها plus simple. اي، خاطرها مزيانه، تنجم تكون ياسر fine معناتها بال style ال romantique، soit في اللبسه والا في ال mise en beauté، donc ان شاء الله المرة الجاية تعمل حاجة هكا. نجم كان الشعر simple وال maquillage simple راهي au moins elle a sauvé la tenue. D'accord، donc به، donc نتعداو للتصويره اللي من بعد زاد بالابيض، نقعدوا سونيا اليونسي صالح. سونيا اليونسي اللي التصويره اللي بعتها بوسه للعباد هكا. هذيك، اما التصويره اللي لابسه الروبه كاملة صالح، effectivement لابسه en blanc واقفه. En blanc و sac argenté هكا. هذيك هي الاعلامية سونيا اليونسي. La couleur de la robe، c'est pas red carpet déjà. Elle ne rentre pas dans la charte، أنا je trouve. وال style simple على الاخر يعني. C'est une robe، نعطيك بالضبط وين بقعتها الروبه هذيا، عرس على حرف البحر. عرس على حرف. شاطروش صالح انا. ما شاطروكش في الاستديو صالح، اسمعهم شو يقولوا لك. نقول اختار ال look فاطمه. ال look des années 50، رجعتنا rétro بشعرها كيفاش un peu wavy هكا وب la coupe de la robe وال blanc، ما يقلقش، وشعرها châtain foncé و la robe blanche، فما contraste، عطاتني look. انا هوني رجعتني ال actrice des années 50 هوليود. روسي. لا، محليها، elle est fraîche، انا je trouve elle est simple، محليها. En plus سونيا عامله برشا effort راهي، معناتها قبل وتوا حسيتها برشا تبدلت في les looks نتاعها بالكدا بالكدا. طمي صالح. Exactement، ولات تتقدم، ولات تعمل في حاجات اللي قبل ما كنتش تعملهم جمله، donc je trouve اللي قاعدة تمشي في حاجه، في des étapes باهيين. حتى انا حسيت un changement في ال look نتاعها. Bravo. Changement في ال look المحلي. اما يا البنات تسمعوني، تصوروا الروبه ذات لون اخر. اجا نقول لك صالح، la robe elle n'est pas blanche، la robe elle est un beige doré، ماهيش بيضا la robe، et la pochette elle est dorée، فيها une touche de blanc argenté. اه، انا راح لا، ما هيش blanche، la lumière معناتها ما عطاتش. نقولوا les techniciens و la lumière، c'est très les lumières، ال lumière هي اللي ما تعطيش، peut-être c'est le fond زاد الازرق اللي هو يغلط كيما نقولوا، كيما قلنا قبيله. Le tapis rouge زاد يغلط راهو، le tapis rouge. والبروج زاد يغلط، اي ال reflet نتاع الاحمر. اي، نكملوا بال mise en beauté، je pense que mise en beauté فريال، par فريال، par فريال نتاع de سونيا. اي، كيف ما قالوا، انا سونيا معناتها l'événement عندها شهر من اللي جاتها l'invitation، وعندها شهر وهي تحضر له، معناتها عملت effort، que ce soit au niveau des accessoires، les bijoux، معناتها عملت des recherches ومشيت وشريت، ومعناتها عملت برشا effort باش تعطي اطلالة مزيانه، que ce soit في l'ouverture ولا في ال clôture. Donc انا تظهر لي من parmi les best looks نتاع ال JCC pour cette année، ونحييها على l'effort اللي عملته. ونحييك انت زاد على ال mise en beauté. Juste فاصل صغرون ونرجعوا نكملوا مع les looks اللي مازال، مع les looks نتاع les JCC. صالح، مازلت معنا؟ اي مرحبا صالح. donc نتعداو لاسماء بن عثمان بالاحمر ولا احمر؟ احمر، روج، مش corail. عودوا انتم قولوا لي على الوان. روج، لابسه rouge. c'est du rouge صالح، c'est du rouge. اي، لقيتها؟ هذايا اللي je m'en fous صالح. اسماء، لقيتها. Avec une robe je m'en fous brodée في الكتف. اي، ماليش دعوه، ماليش دعوه. ماليش دعوه بالمصري، في مصر خاطر صالح في الجونه. ماليش دعوه، ماليش دعوه. انا نحسها وطيه الروبه يا البنات، ما نعرفش. oui. اي، وطيه مش تحسها. هي مشت جتنا وطيه وروحت وطيه اسماء. Ça fait un peu romain، non صلاح؟ شنو؟ Ça fait un peu style romain انا حسيت، non؟ Non خاوله، non، désolé. باهي باهي، فاطمه. Peut-être كان نحات la broderie au niveau de la ceinture والكل، تقعد la robe en mouvement de drapage وكل، وتخرج وجهها محلاه، وتخرج اكتافها اللي هما محلاهم زاده en valeur اكثر. باهي، روسي. كيف كيف، كما قالت فاطمه، حدينا التريزه اللي هي مقلقتني شويه. كانت انت تصور ربما من غير تريزه جمله، peut-être حتى القميش كان يجي قميش خير اكثر على ال mousseline de soie هكا plus léger، donc راهي ولات اكثر، راهي ولات الطليله خفيفه، نحسوها اخف. en plus que ça شعرها احمر مع الاحمر، je trouve que ça fait un peu match. انا اسماء بن عثمان حقا تخدم شوية على ال look نتاعها نتاع الشعر والمكياج من بعد تفريل زيد، اما تبدل خاطر les traits محليهم وعندها une silhouette مزيانه، طويله، معناتها élancée، بدنها يعطي ووجهها يعطي بالكدا. donc انا هذا هو. محلاها، محلى بدنها ومحلى وجهها. donc الروبه حسيتها ثقيلة ومعناتها مش هكا، مش خفيفه، اي متاع عرس exactement. فريال. كيف كيف، هي اسماء عندها الريشة و elle a une jolie tête، اما نحكي في ال mise en beauté مازالت قديمة شويه، معناتها ماهيش مواكبة العصر في المكياج وفي الشعر، donc مازالت تخدم à l'ancienne، وهذا اللي مخليها يعطيها ك touche شوية قديم شويه. معناتها كيف ما قالت غوسي، لازمها تراجع شوية روحها. تحب وتواكب العصر. تحب انت maquillage plus moderne، يعني اخف. maquillage، la forme تاع الحواجب الجويده، ما عادش حتى تبدل شعرها، الشعر، فهمت؟ معناتها كله يزي كهو، معناتها يلزمها تبدل. انا نقول مثلا صالح علاش قال عرس؟ انا شفت les détails كل، الخاتم وال pochette اللي ظاهره مخيطه مع الروبه، هوني هزنا للعرس. نحي ال pochette المخيطه ونحي البلوطه اللي تدل par exemple، y a des détails تنحيهم تهزني اكثر. red carpet. red carpet. Très bien. باهي، نتعداو لل look اللي من بعد. راجل مرة هذه عندنا نجيب بن حسن en noir، صالح. نجيب، c'est نجيب، déjà il a un corps، يعني تبارك الله عليه، هو il a beaucoup de présence، يعني tout en sachant que Najib était ex-mannequin، donc du coup عنده c'est un atout، ça joue beaucoup، حتى كان تبدا لابس un costume avec un mauvais tissu، ولا هو بطبيعته ça fait partie de sa nature اللي يحط الحاجة en valeur. D'accord، البنات. Élégant. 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 هو la tête نتاعو elle sauve le tout. Mais sinon quand je parle du costume simple، le costume c'est vrai، حط le papillon، c'est un effort، ما هو وجهه كل يعطيه le look de star، il a une tête de star. D'accord. Il est sobre، محليه. انا ديما في الرجال اكثر حاجة نشوفها انه طول les manches نتاع ال veste، donc هوني c'est bien، c'est correct. الكتيف معناتها تحسوا ça va، خاطر اهم حاجة في الراجل كان ال costume نتاعو تلقى ال veste ياسر طويله، السرويل طايح، الكتيف طايحين، راهو معناتها ça donne pas. Donc هوني اش قلت صالح؟ اللطف. اللطف. اللطف، exactement. برشا ولاد توا موضة يبداو musclés برشا وال costume ضيق. ياسر ضيق برشا. ما تحبش تسكر. Donc محليه. فريال. Bel homme. Mais voilà، فريد بعدين bien sûr حتى الرجال عندهم mise en beauté، راهو اللحية وكل، راهو الحجامة et cetera. نتعداو لل look اللي من بعد، لطفي البحري اللي انا نحييه برشا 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 ونسلم عليه برشا. Donc انا نقول لي هو هذاك لطفي fidèle، voilà. صالح، لطفي البحري en vert. Garder son style. Toujours jeune, أنا je trouve c'est pas quelqu'un de guindé. لطفي ديما يلبس des pareilles، يلبس des couleurs اللي ما يلبسوهمش برشا عباد. D'ailleurs, il ose certaines choses. Donc c'est لطفي البحري، يعني vraiment c'est sa signature. Voilà. لطفي. لطفي انا يسكن بحذانا وين نخدم، كل يوم يتعدى، c'est son style. c'est son style. لطفي يلبس la veste وال chapeau، وال chapeau، اي. mais juste هوني هكا il est en plus élégant، c'est son look. c'est ça. انا نحييه، نحبه برشا. حتى d'ailleurs وين يتعدى نقولوا bonjour، ça va؟ روسي. كيف كيف، نحييه حتى انا برشا لطفي البحري. اي، لطفي الحاجة اللي قال عليها صالح صعيب، لانه هو يعمل برشا mélange نتاع الوان اللي العباد ما يعملوهاش كل يوم ويواتيو. علاش؟ خاطر هو روحه هكاكا، style و هكاكا، ويحب اللي يلبس فيه، donc c'est normal باش يعطي l'image هذيك. انا بعث له بوسه كبيرة كبيرة كبيره. حيوه برشا. سي لطفي. نتعداو لل look اللي من بعد، شكون عندنا؟ Miss Arabe. Alice au pays des merveilles. Alice au pays. وين هذه؟ لا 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 لا، Miss صالح en jaune. اي، انا تحبوني نقول هنايا؟ اللي تحب. كان باش نقول Alice au pays des merveilles، تقولوا لي c'est une miss و il faut un truc princesse. كان باش نقول لبست روبه، ما نعرفش انا، ستيليتو ولا ما نعرفش انا، une ligne هكا moulante، تقولوا لي non، il faut qu'elle soit en واحد. انت اعطيني رايك صالح، انت qu'est-ce que tu penses de cette robe؟ too much، too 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 much. برشا. voilà، c'est too much الحقيقة يعني. باهي، فاطمه. Oui، too much كما قال. juste micro شوية فاطمة هكا، اي. اي، كما قال صالح، شوية شوية برشا. هما les miss يلبسوا، ما فهمتش، même à l'étranger يظهروا لي يلبسوا bizarre شوية par rapport aux autres célébrités. ديما يقعدوا في يحبوا les robes princesses. je sais pas، اما كانت تنجم زاده بالتاج نتاعها تظهر miss، la miss تبدا ظاهره بال diadème. اي. Imagine فاطمه، باش نقول كلمه، imagine si elle était peut-être en robe peut-être bordeaux en velours ولا en vert capre avec la couronne et son châle, on comprendra mieux et ça mettra plus en valeur son corps. C'est vrai, c'est vrai. Oui. Tout à fait d'accord حتى انا مع صالح. Bon، مش too much، هي في كل شيء، معناتها القماش الروبه وال style الروبه والكل، معناتها fashion faux pas الكل مش حلو. Pourtant مزيانه. Exactement، معناتها miss نصاوب بدنها ياسر محلي، وجهها محلي، كنت نجم c'est vrai، بدنها ما راهوش. اي voilà، miss معناتها ماذا بينا نشوفوا la silhouette ونشوفوا l'allure ونشوفوا كل شيء. و après tout راهو les miss تاو ما c'est pas moderne déjà du tout، و les miss تاو نشوفوهم كي يمشيو هكا على red carpet وكل شيء، يلبسوا حاجات افين برشا من les robes princesses، فهمت؟ Donc هي elle est très jolie، donc ما نجمش نقول حتى شيء، ما احلاها فينو، محلاها. ça va، très bien. نتعداو هيلا عيد، صالح، هيلا عيد en noir. هلا عيد، alors هلا عيد، j'aime pas la pose، ونعرف اللي هلا عيد بحكم خدمت معاها ما تعرفش تبوزي، elle le dit. Spontanée. وتحبني نعلمها تبوزي. اي، علمها صالح، اي، وش بي مسكينه اللي باش تقعد تستنى في صالح، مسكينه. انا نقول la pose مربوطة بال caractère وال trac والثقة في النفس، اما تخدم عليها بالكدا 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 باش انت تنحى لك le trac، خاطر لو كانش تتعلم نهارتها le trac وكل ولا الثقة في النفس بالكدا، هزت الحاجب والغزره، تبدا تحضر le regard نتاعك من قبل. Oui. تلعب دور normalement قدام الكاميرا، on dirait لازمك عندك انت le personnage تحب تلعب، معناتها كيفاش tu joues avec le regard مع الكاميرا باش تعطي une pose مزيانه. هوني la robe خساره، طول خايب برشا وطول ما يجيش هكاكا، معناتها soit قصيره، معناتها باش نكونوا niveau يفوق الركبه، ولا juste mi-mollet، ولا كان تحب انت style هذاك اللي هي باش تجي في au niveau نتاع les chevilles، voilà، باش تعطينا. يعني longueur midi والا شانيل tu veux dire؟ Exactement، اي، midi شانيل. Donc خسارة هوني ça tasse برشا la silhouette، ما عادش نشوفوها غارقة في وسط الروبه، و le décolleté زاد ماهوش ماشي برشا مع المخفو. كان مجي un décolleté V dégagé اكثر، ال silhouette نتاعها يعطيها اكثر طول. Donc mais sinon la robe ماهيش خايبة راهو، معناتها كنا نقصوا فيها ونعملوا ذا تطلع محلاها. À modifier. Voilà. فريه، la mise en beauté. انا نقول حاجة اللي هي هي عياد غوله نتاع تمثيل. تبارك الله عليها. تقف غادي. مازالوا عندنا دقيقتين وعندنا deux looks نكملوهم فيسع. Donc عندنا الفنانة المصرية بسمه حسن، صالح. Bon، d'accord، ما نعرفش انا، الجناح التاليني ذاك حسيته زايد في الحكاية كلها. الجناح التاليني حسيته زايد، اللي فيه des symboles. نتاع فرعون، نتاع فرعون، فراعنه. voilà، ما نعرفش، حسيته زايد، c'est un peu يعني théâtral ولا حتى un clin d'œil لمصر sur tapis rouge تونسيه، non؟ événement تونسي، non؟ تنجم تمشي événement de mode هكا راهو pour faire le buzz، pour créer، pour qu'on en parle de ta tenue، il faut un événement de mode، فهمت؟ يعني فما des événements de mode اللي العباد تمشي لهم كيما راهم البرا، اللي ريحانة لابسه couette وليدي جاجا لابسه اللحم وكالجو هذاك، فهمت؟ c'est des délires، on peut la classifier في حاجة هكا. باهي، فاطمه. la pose محلاها، la pose، comment elle pose ووجهها وضحكتها، la pose elle a sauvé. هوني هكا عملت la robe simple باش خذت كما قال الجناح، هو حطيته en valeur. الجناح عجبك ولا؟ non، انا je suis pas trop artisanat وفرعون وكل، c'est pas moi du tout معناها. روسي. حتى كيما صالح، je trouve اللي معناتها le style هذايا يزينا منه على ال red carpet، مش حاجة كل انت من مصر لازم تورينا انت مصر، انت من تونس تورينا انت من تونس، زايدة معناتها. فريال. ال mise en beauté حلوه، الكوافور والمكياج محلاهم، très chic. حلو. حبيت نكمل التصويره الاخرى، التصويره التصويره الاخرى اللي فيها، voilà، اللي فيها السفسيري والمالية والجبه والقفه، صالح. هذاك اللي حكيت عليه من الاول خوله، وقلت يظهر لي pour mettre notre habit traditionnel اللي هو notre patrimoine vestimentaire riche، ماهوش بالطريقة هذه، خاطر الطريقة غالطه. نحطوه، on le met en valeur اكثر كان تعرض، يعني كان تحط en exposition، فهمت؟ على خاطر par exemple لابسه الحولي، مش نحكي لابسه السفساري، يا tu le fais comme il le faut، يعني الحولي تحطه بالكدا، مش مريول col montant يجي طويل وهو ماي فوق حولي وكجو هذاك كله. انت ريت البارح كيفاش تلبس يا خوله هذاك الكل. اللي احنا لبسناهم البارح، احنا لبسناهم، وتحية لزمور. صالح، سامحني باش نقص عليك خاطر لازم نعطي الكلمة للاخبار، سيجي الوقت. ميرسي صالح، ميرسي فاطمه، ميرسي فريد، merci aussi، merci الناس الكل. احنا نتقابلوا ال week-end الجاي. نعطي الكلمة للاخبار والنشر الجوية مع شيماء.